اخد نفس طويل من سيجارته وبصلي وقال لي انا هقتلك النهارده. رديت عليه وقلت له فكك من التخاريف دي وقول لي الاول انت بتاخد الدواء اللي قلت لك عليه ولا لا. في فيديو النهارده جايب لك قصه دكتور نفساني، والقصه دي من مذكرات الدكتور ده نفسه. وعشان ما اطولش عليك في المقدمه عشان الفيديو طويل، هقول لك الاول الفيديو ماشي ازاي بعدين نخش في القصه على طول. انا هحكي المذكرات دي كاني انا الدكتور، بدل ما اقعد اقول لك كل شويه فهو فقال له فمش عارف ايه، فهكلمك كاني انا هو، وده هيسهل الدنيا شويه بدل ما كل شويه نقعد نتعطل وانا انسى اصلا مين كان بيقول لي مين. لأول مرة أحس إنه مش مهتم لكلامي وقاعد عمال يضحك ضحك هستيري. بس بحكم عملي كدكتور نفساني أنا شفت الحالات دي كتير وسمعت قصص كتير من مرضى 90% ده لو ما كانش 100% منها موجود جوه خيالهم وبس. على طول مقتنع إن أي قصة أي مريض يقولها لي 100% خيال، لحد ما ظهر لي مصطفى. بس مش عشان قصته غريبة، لأ، بس عشان خلاني أبدأ أشك في اللي هو بيقوله. ودي أول مرة تحصل لي من 20 سنة شغل، والأول مرة في حياتي أبقى مصدق قصة مريض عندي. مصطفى بقاله 4 شهور بيتابع حالته معايا، وقعدت معاه بالظبط 8 جلسات. كل جلسة بالظبط قعدت من ساعة لساعة الا ربع. وفي أول جلسة عرف نفسه وقال كل الناس تقريبا يا دكتور شايفاني اتجننت، لدرجة إن أنا نفسي صدقتهم وبقيت شايف نفسي مجنون. واديني جاي لك أهو أحكي لك قصتي وكل اللي بيحصل معايا، وأنت قول لي هل أنا فعلا مجنون ولا ايه اللي بيحصل معايا. وكان باين عليه انه مستسلم للحاله اللي هو فيها. فقلت له احكي سمعني قصتك. قال لي عمرك يا دكتور سمعت عن حد مصاب بالرصد؟ قال لي انت اكيد مش فاهمني بس افهمك دلوقتي. الرصد يعني شخص مرصود من كيان سفلي وبيسيطر عليه بقوه كبيره جدا، قوه انت حتى كدكتور مش هتستوعبها، لدرجه انه قادر ينسيك ربنا. استغفر الله، طبعا ده كلام المذكره مش كلامي. حكايتي بدأت يوم 22/9/2019. كانت مراتي تعبانة ورحت بيها للدكتور، والدكتور بعد الأشعة والتحاليل قال لي الكلام ده: مراتك ما فيهاش أي مرض عضوي، ومن خلال الأشعة والتحاليل اللي قدامي أنا مش لاقي أي تفسير لأي حاجة بتحصل، مراتك سليمة 100%. ودي الجملة اللي قالها لي أشهر دكتور باطنة عندنا في القرية. وبسبب الكلام ده بدأت أبص على كل حاجة بتحصل معايا من زاوية تانية. وقبل ما أزور الدكتور ده كانت مراتي عمال يحصل معاها حاجات غريبة، حالها اتبدل بعد 4 أيام بس لما قالت لي إن هي حامل. بقت ماسكة بطنها طول الوقت وبتصرخ وبتقول هموت هموت يا مصطفى، بطني بتقطعني الحقني. ما كنتش عارف اعمل اي حاجه معاها غير ان انا عمال الف بيها على الدكاتره، لحد ما خدت ميعاد مع الدكتور الكبير اللي قلت لك عليه. بس في نفس الوقت كتب لها حبه ادويه. الدكتور ده جابت معاها نوعا ما نتيجه، بس النتيجه دي كانت بتبقى لحظيه، يعني بتاخد الدواء بيشتغل في الوقت اللي هو المفروض يشتغل فيه، مفعوله بيروح، كل حاجه بترجع زي ما كانت. وخليني اقول لك معلومه مهمه، ان مراتي ساره هي مراتي التانيه، ومراتي الاولى اسماء هي حبي الاول. بحبها من ايام الكليه، وكنت مخطط كاي شاب ان انا افضل عايش معاها مدى الحياه هي وبس. لكن للاسف الجواز بتاعنا فشل بعد 3 سنين. بس فشل لما الحب انتهى واكتشفنا ان محدش فينا يعرف عن التاني اي حاجه خالص. وبعدها قابلت ساره وعوضتني عن كل السنين دي. وبعد جوازنا ب3 شهور بس قالت لي مصطفى انا حامل، وكنت طاير من الفرحه. ومش عشان بس هبقى اب، بس عشان كدبت اسماء اللي كانت مفهمها لي ان انا عقيم مش بجد، واخيرا هبقى اب. بس ما كنتش اعرف ان دي هتبقى بدايه اللعنه اللي هتحصل لي في حياتي. ساره حالها اتبدل بعد الالم اللي جالها في بطنها اللي قلت لحضرتك عليه. وكل يوم تيجي الساعه 1 بالليل تقوم تقعد تصرخ في الشقه كلها، وكل يوم تصحيني وتقول لي اصحى بسرعه مصطفى في حد في الصاله اطلع بسرعه. قمت من سريري وقلبت الشقه كلها، الاوضتين والحمام والمطبخ، وما لقيتش اي حاجه ولا اي حد، ولا حتى حاجه متحركه من مكانها او حاجه وقعت مثلا. فرجعت قلت لها مفيش اي حاجه، تلاقيكي بس كنت بتحلمي ولا حاجه. لقيتها مره واحده بتصرخ بتقول لي وانت بره كان في حد واقف على الباب بيبص لي، والحد ده مش انت. مش انا ازاي؟ وصوتها ورياكشنات وشها كانت بتقول ان هي مش بتكذب، ان هي فعلا كانت شايفه حاجه رعباها. بس انا فعلا ما لقيتش حاجه ومش فاهم حاجه. حتى لو حرامي وشافني مستحيل يهرب بالسرعه دي، على الاقل هسمع باب الشقه. حاولت اهديها وانيمها واقنعتها بصعوبه ان هي كانت بتحلم بس. وعدى الموقف ده، وبعديه حصل موقف غريب جدا. كنت سهران ومطبق في الشغل في يوم، مره واحده لقيت ساره بتتصل عليا قالت لي الحقني يا مصطفى الكهرباء قطعه ومش شايفه اي حاجه وسامعه صوت بيبي بيعيط في الحمام. قلت لها اهدي بس اهدي، اكيد متهيألك او ممكن تكوني لسه صاحيه صح؟ قالت لي لا انا مش مجنونه، حتى خد اسمع. قعدت اسمع، انا مش سامع اي حاجه. قلت لها مفيش صوت اي حاجه على فكره. ولسه جيت اطمنها سمعتها بتصرخ بصوت عالي جدا والخط اتقفل. قعدت اتصل كتير مش بترد.
استأذنت من الشغل ورحت عبيت جري. اول ما دخلت لقيت الكهرباء فعلا قطعه ولقيتها مرميه على الارض، وفضلت في غيبوبه لمده 6 ايام. ومن اليوم ده كل حاجه اتغيرت في ساره. ودي كانت ملخص الجلسة الأولى اللي قعدها معايا فيها. ما اقدرش انكر ان القصة بصراحة شدتني وعايز اعرف الباقي، بس هو كل ده ما حكاش اي حاجة عن نفسه ولا اي حاجة من اللي هو كبني ادم لوحده بيمر بيها. كل ده بيحصل مع مراته، يعني المفروض اللي يجيلي اصلا مراته مش هو. فقلت استنى الجلسة التانية اشوف هيقول لي ايه. لما جالي كان متوتر وعمال يتلفت حواليه كتير لدرجة انه وترني. بعدين مرة واحدة بدأ يتكلم من غير حتى ما يسلم عليا ولا يقول السلام عليكم ولا يعمل اي حاجة. دخل بدأ كلام: انا عايز اكمل القصة يا دكتور، عايز اكملها قبل ما اتجنن وانا فاكر كل حاجة كده. قلت له اتفضل يا مصطفى. قال لي لما سارة فاقت من الغيبوبة كان بالظبط يوم 5/10/2019. اول ما فاقت اول حاجه قالتها لي: انت مين؟ انا مين ايه السؤال ده؟ انت مين ازاي يا ساره؟ انا مصطفى جوزك. انت مسخ، انت وشك مشوه. وقعدت تقول لي ابعد عني ابعد عني. ما كنتش فاهم اي حاجه بتقولها. اخوها بعدني عنها بالعافيه. وبعدين دخلت الحمام ابص على شكلي انا زي ما انا، واهلها طلبوا مني ان هي تقعد عندهم 3 ايام. وفعلا بعد 3 ايام دول رجعت البيت عندي، وما كانتش فاكره اي حاجه من اللي حصلت ولا حتى حاجه من اللي حصلت في المستشفى. ما كانتش ساره اللي انا عارفها. ساره طول عمرها نظيفه ومهتميه بنفسها. مش عارف اجيبها لك ازاي، بس ساره حتى ما بقتش تستحمى، كانت بتقعد تبص لي نظرات غريبه. كل ده كنت بتجاهله عادي، قلت ممكن بتهزر معايا بتنكشني عشان ما ازعلش يعني على الايام اللي قعدتها بره. لحد ما في يوم صحيت الساعه 1 بالليل، ويا ريتني ما صحيت. سمعت صوت بكا عالي جدا في الحمام. ابص جنبي، ساره ما كانتش جنبي. دخلت الحمام لقيت ساره جايبه كرسي وماسكه موس الحلاقه بتاعي وبتعور نفسها، والدم مغرق وشها، وهي بتضحك وتعيط في نفس الوقت. بصيت لي بصه رعبتني، وكان صوتها خشن جدا وقالت لي: نهايتكم خلاص قربت. قالتها ووقعت. شلتها واتصلت بالدكتور على طول، وحاولنا نداوي الجروح اللي في وشها كان متشلفط. ولما فاقت زقت الدكتور، طار اتخبط في الحيطه ووقع. الدكتور نفسه استغرب من قوتها، قال لي كان بتلعب رفع اثقال ولا حاجه، ايه اللي حصل ده؟ وقعدت تكسر في البيت كله، وقعدت تقطع في هدومها، واي حد يقربها تضربه يطير بعيد، لدرجه ان الدكتور خاف وما خدش الحساب وجرى. ما اكدبش عليك انا كمان اترعبت، وطلعت قفلت الباب ورايا وتربست عليها سبتها جوه. اتصلت باهلها على طول عشان يجوا يشوفوا اللي بيحصل، وفعلا جم بسرعه. ما كنتش عارف اعمل ايه. اهلها قالوا لازم ناخدها ونروح بيها لشيخ بسرعه، بس قبل ما تروح بيوم واحد بس ساره رمت نفسها من الدور السادس. ساره ماتت وهي حامل في ابني. كل شيء في حياتي باظ، كل حاجه حلوه اختفت. دخلت في فترة اكتئاب صعبة، وبطلت اروح الشغل لدرجة جالي جواب فصل، وبطلت اقابل ناس خالص. ما بقتش احتك باي بني ادمين، حتى اهلي ما بقتش ارد على مكالماتهم، وحتى لما باب الشقة عندي يخبط ما بفتحش، بفضل قاعد لوحدي وبس. وبعد الجلسة دي بدأ يحكي عن نفسه أكتر في الجلسات اللي بعدها، وبدأ يقول لي أكتر الحاجات اللي بيمر بيها، وكمل حكايته وقال لي: أثناء وجودي مع نفسي كنت على طول بسمع صوتها معايا في الأوضة أو بتنادي عليا من الصالة. وفي مرة كنت ماشي في الصالة بالتحديد يوم 16/11/2019، سمعت صوتها بيقول لي: مصطفى مصطفى ما تدخل تقعد معايا في الأوضة شوية. إيه ده؟ هي إزاي بتنادي عليا؟ لما سمعت الصوت كان في إيدي كوباية القهوة وقعت من إيدي، وقعدت أفكر اللي انا سمعته ده بجد ولا انا بتهيألي ولا في ايه. بعدين فقت قلت لا اكيد تهيؤات عشان هي وحشاني، فطبيعي اسمع صوتها. وبس حاجه قالت لي ادخل بص في الاوضه كده. دخلت بصيت وطبيعي ما لقيتش اي حاجه. مديت على السرير واخدت صورتها حضنتها ونمت. بس وانا بنام لمحت خيال كده عدى من قدام الاوضه، وكنت متاكد ان انا شفت الخيال ده يا دكتور زي ما انا شايفك قدامي دلوقتي. تجاهلت الموضوع وفسيت دماغي، بس اللي ما قدرتش اتجاهله ان بعديها بكام ثانيه سمعت صوت ازاز بيتكسر بره. قمت من السرير ورحت ناحيه الصوت ده، ولقيت الزهريه اللي كانت بتحب تحط فيها الورد متدغدغه. قعدت ابص يمين وشمال، ما لقيتش اي حاجه تدل ان في حاجه وقعتها. حتى الشبابيك وباب البلكونه كان مقفول، فلو في هوا جامد ما دخلش حتى، يعني ما فيش مصدر ليه. ومره واحده سمعت صوت ساره بتنادي عليا تاني، وقالت: ما تسيبنيش لوحدي يا مصطفى، انا مرعوبه. طب وبعدين ايه اللي بيحصل معايا؟ دخلت الاوضه وقفلت على نفسي الباب بسرعه وتربست، بس كنت سامع صوت رجليه من بره. ومره واحده سمعت صوت كلاب كتير عماله تهوهو، وسمعت صوت ساره بره بتقول لي: الحقني يا مصطفى. دخلت على السرير بسرعه وغطيت نفسي بالغطا زي الاطفال لحد ما رحت في النوم. تاني يوم رديت على اخويا في التليفون وهزقني كتير علشان الاتصالات كتير اللي اتصلها عليا، بس انا مش برد. وبدون اي مقدمات وبدون حتى ما ارد على كلامه طلبت منه ان يجي لي بسرعه. واول ما وصل حكيت له على اللي شفته امبارح، وقال لي: ما هو عشان العزله اللي انت فيها، العزله دي هتجننك،
انت بقالك شهر ما شفتش بشر. كنت حاسس ان لازم احكي لاي حد واطلع كل اللي جوايا. ما استكفتش باخويا، حكيت لامي كمان ولاي حد اعرفه كان بيسالني مالك. كل شيء جوايا بيقول لي احكي، وكل ما احكي لحد يقول لي ما انت اللي عامل في نفسك كده. كله قال لي لازم تخرج وتعيش حياتك وتقعد بره الشقه شويه، او سيب الشقه اصلا بيعها. بصراحه كده يا دكتور ما كنتش مقتنع بالكلام، بس في ليله كده اقتنعت. رجعت البيت بعد ما قعدت على القهوه كده مع نفسي شويه، بس الكهرباء كانت قاطعه والدنيا ضلمه خالص. شغلت فلاش تليفوني وانا معدي من قدام الحمام، سمعت بيبي بيعيط، بس كان الباب مقفول، ففتحت اتاكد الصوت ده من عندي ولا لا. بس حسيت ان مكان كده ضلمه قوي، حتى لما بنور بالكشاف المكان ده مش بينور. وسمعت مره واحده صوت بس جاي من البانيو. ببص لقيت دماغ عينيها بيضه خالص بصالي، وصوت الدماغ دي كان انوثي بس خشن في نفس الوقت. والدماغ دي بصت لي وقالت لي انت كمان هتحصلها قريب. جريت بسرعه وسبت البيت ونزلت ورحت ركبت العربيه ودورتها ومشيت بسرعه، ورحت على طول على بيت ابويا وانا عمال اعيط. وقعدت احكي لهم اللي حصل لي. امي الوحيده اللي كانت مصدقاني، اما الباقي قعد يستهزأ بيا، وكله قعد يقول لي انت خلاص اتجنيت. واللي زاد عندهم الاحتماليه دي ان اللي بيحصل ده ما وقفش لما سبت بيتي، ده الموضوع زاد في بيت ابويا. بقى يقولوا ان انا بعمل حاجات انا مش ببقى فاكرها، لدرجه ان اخويا الاصغر مني قرر يسيب البيت بسببي. والسبب انه شافني قبل كده في الحمام معايا قلم اسود وواقف قدام المرايه وبرسم نجمه خماسيه، وبمجرد ما شفته لون عيني بقى اسود، وبصيت له بغضب وقلت له امشي من هنا حالا. اما الموقف التاني كان مع اختي، وكانت بتصلي الفجر وعديت من قدامها وهي واقفه بتصلي، سحبت منها المصليه وقلت لها اوعى اشوفك بتعملي كده تاني. امي هنا اقتنعت اني لازم اروح لشيخ، وللاسف كل مره اروح له ما بقاش فاكر اي حاجه من اللي حصلت وانا قاعد معاهم. بس اللي عرفته يعني ان انا معمول لي عمل، والعمل ده عملته مراتي الاولانيه اللي جوازي بيها باظ. واللي انا متذكره من اللي كان بيحصل معايا ان على طول بشوف حاجات غريبه بتحصل، وخيالات عماله تروح وتيجي، منها خيالات انا شايفها وانا قاعد معاك دلوقتي. دي كانت القصة اللي مصطفى حكاها لي في 7 جلسات. اما الجلسة الثامنة اللي كانت امبارح جالي في حاجات غريبة شوية. اول ما دخل بصلي بغضب وقال لي انا هقتلك النهارده. قلت له يا مصطفى فكك من التخاريف دي، انت بتاخد بس الدواء اللي قلت لك عليه ولا لا؟ ومرة واحدة بقى شكله خايف وقعد يقول لي عندك مكان ممكن اجي ابات عندك النهارده؟ كان طلب غريب بس وافقت بسبب شكله، لانه كان مرعوب. بعد ما كان بيهددني من ثواني بقى شكله خايف جدا. خلصنا اليوم وخدته معايا عربيتي وطلعنا على بيتي، وطول السكة كان عمال يترعش وقال لي انا خايف قوي يا دكتور، انا مش عايز ارجع بيت ابويا ومش عايز ارجع شقتي كمان، انا عايزك تحميني، انا حاسس انه فعلا هيقتلني. قعدت اهدي فيه لحد ما وصلنا البيت وطلعنا الشقه مع بعض. عملت له شاي وسبته يشربه في الصاله، ودخلت غيرته وطلعت قعدت معاه. واحنا قاعدين مره واحده كهرباء قطعت، ودي حاجه اصلا مش بتحصل عندي، وانا مستغرب من اللي بيحصل ان حتى لو الكهرباء قطعت العماره فيها مولد فالكهرباء مش بتروح. مره واحده اسمع صوت بيبي بيعيط في الحمام عندي. شغلت الكشاف ووديته ناحيه مصطفى، لقيته باصص لي وعينيه كلها سودا وبيقول لي انت فاكر ان انت هتقدر تساعده؟ رديته قلت له مالك يا مصطفى؟ ضحك بهستيريا اكتر وقال لي جمله خلتني اعمل حساب لاي حرف هيطلع من بقي بعد كده. انا مش مصطفى ومش مضطر اثبت لك صحة اللي بقوله. انا جاي لك مع المرة دي عشان اقول لك ان دي اخر مرة هتشوفه في حياتك. وهنا بصراحة انا اترعبت لان فعلا مش مصطفى اللي قاعد معاه. قلت له طب انت عايز مني ايه دلوقتي؟ بصلي وابتسم ابتسامة شريرة وقام وهو بيقول لي مصطفى مش هيشوفك تاني، ولا انت هتعرف تشوفه تاني، اما انا هرجع لك من تاني. ومصطفى خرج من البيت بدون ما ينطق ولا حرف وسابني ومشى. والنهارده بس عرفت ان مصطفى مات زي مراته، نط برضه من البلكونه. والناس بتاكد ان بعد ما مراته ما ماتت مصطفى اتجنن، بس انا متاكد انه ما اتجننش، لان اللي حكاهولي انه بيشوفه انا كمان شفته. مستحيل اكون انا اتجننت وانا دكتور نفساني. ومتاكد ان مصطفى ما كتبش عليا في ولا حرف. انا دلوقتي كتبت القصه دي وانا سامع صوت حد في الحمام عندي دلوقتي، صوت حد بيعيط برضه زي المرة اللي جالي فيها مصطفى. وبكتب اليوميات دي يمكن تكون آخر حاجة تسمعوها مني. وبكده الفيديو بقى خلص. لو عجبك القصة عجبتك ما تنساش تدوس لايك وتشترك وتفعل الجرس وتسيب لي رأيك تحت في الكومنتات. ولو انت مكان الدكتور ده هتعمل ايه؟ قول لي برضه في الكومنتات. وبس يا زميلي كده الفيديو بقى خلص. سلام.